البحار هو اللي يغلي في الحوت على الوكال؟ لا. شكون يغلي في الحوت على الوكال؟ هو القشار. كيفاش تعرف اللي حوته فريشكا كي تمشي لل marché؟ فما شكون يقول اللي لازم عينيه تبدا تلمع، وفما شكون لازم يقول عنده دم في الخراخش نتاعو. هي سهلة جملة الحكاية، معناها أول حاجة لازم تكون الخراخش نتاعها حمرا حمرا حمرا، مش حمرا هكا ناقصة شوية، حمرا معناتها، وعينها جديدة بين العينين. كي تبدا عينها بيضة راهي معفنة وراهي فاسدة، وتنجم تكون هي راهي مازالت ما فسدتش، ولكنها بأقل شك انك تنجم ما تشريهاش، خاطر هي بيضة عينيها. c'est انا ننصح، والا مثلا تبدا الحوته ال taille نتاعها ولا اللحم نتاعها مكبوس. نجم تلقاها خراخيشها حمراء عادية وعينيها مثلا بيضة، عينيها جديدة فريشكة ولكن هي معفنة. كيفاش هذه؟ هذه برشا ناس ما تعرفهاش. تبدا هي اللحم نتاعها معفن مترضضة، فهمت؟ مترضضة معناتها ما نعرفش علاش بالضبط، نجم تصير لها برشا حاجات. هذيك راي اللحمة نتاعها بدات تترض، يعني طيش. كمية الحوت نقصت في البحر؟ نقصت برشا، نقصت برشا نتيجة الصيد الغير مسؤول. البحار قاعد يضر في البحر ويقضي على مصدر الرزق نتاعو؟ أكيد ثم بحارة مسؤولين على الصيد العشوائي.